في الفيديو ده هتعرفوا ازاي تعملوا ميني كالندر تدي لمسة لطيفة للمكتب بتاعكم. هتحتاجوا ورق مقوى، ده جبته من علبة تورتة كانت عندي، وطبعا يفضل لو كان الوش والظهر لونهم ابيض، بس لو لونهم مختلف عادي. وهتجيبوا ورق وتقصوه بحجم التقويم اللي انتوا عايزينه. اذا عندكم ورق مربعات يبقى هيسهل عليكم، انما لو ما عندكمش استخدموا الورق الابيض برضو هيمشي. حاولوا تخلوا الورق المقوى طويل نوعا ما علشان هنحتاج الزيادة دي في حاجة تاني. وهنتني الورق المقوى ده بحيث ان هو يكون ازيد شوية من طول الورقة اللي احنا قصيناها، ونتنيها مرتين ونتأكد ان احنا نسيب جزء زيادة في الاخر علشان نعرف نلزقها. هنتني الجزء ده ونتأكد يعني ان هو هيقفل معانا، لكن قبل ما نلزقه هنخرم الجزئين اللي فوق علشان نعرف ندخل الخيط، وبالتالي ندخل الورق، لان احنا لو لزقناه في الاول مش هنعرف نخرمه. دلوقتي نجهز التقويم بتاعنا. انا عن نفسي سبت مربعين بين كل خط، عملت 5 خطوط افقي و7 رأسي، وسبت بين كل خط مربعين، والموضوع ده عملته في كل الشهور، ولو في زيادة هقصها. بعد كده هنخرم الجزئين اللي فوق، وهنبتدي نكتب ايام الاسبوع من فوق. كمان علشان ما تتلخبطوش وانتوا بتكتبوا ايام الشهور، خلوا التقويم قدامكم وانقلوا منها الارقام. وطبعا لو في زيادة قصوها. عملت نفس الموضوع ده مع كل الشهور، هتعملوا 12 ورقة او على حسب انتوا بدأتوا من فين، من اي شهر، فتقدروا تكملوا من اول الشهر ده. طيب السؤال بقى، ازاي هنعرف الشهور؟ عايزاكم توقفوا الفيديو هنا وتكتبوا لي تحت في التعليقات افكاركم ازاي ممكن نعرف الشهور. الفكرة اللي جت في بالي هو ان انا اعمل الاشكال دي بالوان مختلفة واخرمها في النص واكتب الشهور عليها، وكل شهر نحط قصاديه الشكل اللي عليه اسمه. قلت ان انا اعمل 6 الوان واكررهم مرتين. طبعا انتوا كان ممكن من البداية تكبروا الورقة علشان تكتبوا اسامي الشهور من فوق. متحمسة جدا اشوف افكاركم في التعليقات عن كنتوا هتعملوا ايه علشان تعرفوا الشهور. بعد ما جهزنا كل حاجة نبتدي بقى ندخله. كان المفروض ان احنا نلزق الورق المقوى ده من البداية، لكن انا نسيت. بس المهم دلوقتي ان احنا نلزقه بمسدس الشمع او ممكن الصمغ العادي. هنحط الخيط اللي انا بستخدمه ده خيط خيش، وهنبتدي ندخل الورق. هتبتدي تدخله من النهاية للبداية. ما تنسوش وانتوا بتدخلوا كل شهر تحطوا اسم الشهر عليه. لو طبقتوا معايا التقويم ما تنسوش تبعتوها لي على الانستجرام، او لو نزلتوها سواء بوست او ستوري ما تنسوش تعملوا لي منشن وتحطوه تحت هاشتاج DIY_creator. اما اذا حابين تنزلوها على الفيسبوك فتقدروا تنضموا لجروب الفيسبوك اللي هسيب اللينك بتاعه في الوصف وتنزلوها هناك. واخيرا بعد ما خلصنا هنربط الخيط من جوه. وبس كده، ده كان فيديو خفيف سريع حبيت ان انا اشارك معاكم ازاي تعملوا تقويم علشان يدي لمسة لطيفة للمكتب بتاعكم. اكتبوا لي رأيكم في التعليقات واشوفكم في الفيديو الجاي.